السلام عليكم خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ مبروك عواشركم. نتمنى النجاح لكل وليدات في كل المستويات، ربي معاهم يا ربي، تحفظ كل ولد وكل بنت لامه يا ربي وتوصلهم النجاح والمبتغى اللي بغاو. اليوم درت فطور متغير شوية. احنا ما كنديروش هذا الفطور كل اسبوع، كنقدروا نديروا حاجة منه، ولكن اليوم البداية ديال العطلة النهائية ديال اولادنا واستقبال العيد المبارك السعيد. يعني انا درت واحد البسبوسه يعني كيكة بالسميده وبالسميده وبالنارجيل، يعني بالكوك. درت فيها 4 البيضات والكاس اللي غتعبري به من الاول كتبقاي تعبري به كاع هاد المقادير، كاس سنيده وكاس الحليب وكاس الزيت وكاس السكر وكاس الدقيق وكاس السميده، وفي الاخر كديري 2 خمارات، يعني ديال 2 خمارات ولا 2 كوم powder، وشوية ديال الفانيلا. الفانيلا كديريها في الاول مع الملح، هي اللي كتقادي بهم الكيكه صافي. وكديري كاس الكوك صافي، كيتجمع الخليط كتدخليه للفران. اللهم صل على النبي راكب البراقي محمد عين الوجود طه. اللهم صل على النبي راكب البراقي محمد عين الوجود طه. اللهم صل على النبي راكب البراقي محمد عين الوجود طه. اللهم صل على النبي راكب البراقي محمد عين الوجود طه. اللهم صل على النبي راكب البراقي محمد عين الوجود طه. اللهم صل على النبي راكب البراقي محمد عين الوجود طه. حب الماحي سيد البشر في قلبي رصا محبته، في قلبي رصا محبته، نور الهادي شمخ القدر ربي امرنا بطاعته. صافي هاد المقادير اللي عطيتكم هما اللي كيجمعوا الخليطه الكيكه، ما كتزيدي عليهم ما كتنقصي عليهم، كتجي زوينة صافي. وكتدخلها للفران، يعني بعد ما كدهني ال moule وهداك الشيء، حيت عارفه كلشي، عارفه الطريقة صافي. كتسقيها، كديري 2 كيسان ديال الماء في السقوه مع كاس ديال السكر، ديري شوية فانيلا ولا الحامض صافي، وكتسقيها. دابا درنا القمح المفسخ، اما تبيتيه في الليل اما حتى للصباح صافي. وكديري الجميلة، كديري الماء اللي غادي يقدك في الماء على حسب العائلة ديالتك، وكديري الماء وشوية الملحة والزيت العود، وكتخلي ولا الزيت العود ولا الزيت عادي، وكتخلي هذاك القمح يطيب مزيان، خاصو يطيب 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 مزيان صافي. وهذا التخليطه ديالو باش كدوريه، كديري عاشقه ديال الدقيق في الماء وكدوريه بها. فاش كيطيب عاوتاني مزيان وياخذ الطياب ديالو، راه كديري الحليبه كيجي زوين. انت الحليب درناه هنايا صافي، كديري حليب القياس ديالك، بغيتي حليب عادي، حليب البقر، حليب الابل، كيجي كلشي مزيان. شتي كيفاش كيجي خاتر وزوين، لان هاد الشربات هادو كلهم مزيانين الرجل والمراة، ولكن المراة راه مزيانين لا اكثر. دابا درنا براد ديال اتاي، حيت ديما كنديروا اتاي مغربي بهذا بالشاي المغربي يعني الخضر. دابا الشاي الاحمر عادي، كديري درت انا كاس عشقه ونص مع النعناع يكون زوين وجديد، وكتكبي عليه الماء طيب ساهل ماهل. فاش كينسجم مع بعضيات ويترقد كيجي واعر، اللذة ديالته مزيان حتى للناس اللي عندهم القولون العصبي، لان الناس اللي عندهم القولون العصبي ما خصهمش يشربوا الشاي اخضر. هو مزيان الاكسدة الشاي الاخضر، ولكن يخفوا منه شوية. امرنا بطاعته في الميزان وساعة الحشار قاع ندوزو في شفاعته. درنا ملوي، عجنته بجوج جبانيه ديال الفورس في جبانيه ديال السميده، وكل واحد كيدير المقدار قد ما درتيه ديريه وازني بيناتهم، شوية كيك ديال الخميره والملحه صافي. فاش تسالو وتقادت العجينة ديالتي، راني انا قرصتهم وحطيتهم. كيجيو تما زوينين وتغيير في الفطور، وكيجيو زوينين حتى في نهار عيد الكبير. كاين الناس كتبغي تفطر بالعيد في الفطور، ماشي direct الانسان الا اللي صايمين اللي كيقدروا يفطروا بالكبده، والناس اللي ما صايمين كيبغيو يحطوا واحد الطابله يديروا فيها مليويات. هاد الشوربة اللي عطيتكم ديال الهربل، ولا الشوربة ديال لسان الطير، ولا شوربة اخرى عادية، يعني كتسهل. ماشي باش يبدا الانسان direct باش يبدا يتغدى كيكون قادر الجسم ديالو بعدا خيد واحد الطعم، ماشي direct على المعدة اللحم. كاين اللي ما كيقدرش عليه. هذه كافكار، وكل واحد كياخذ اللي بغى وكيدير اللي بغى، وكنتقاسموا معاكم اشنو حنا كنديروا. في شفاعته حب الماحي سيد البشر، في قلبي رصا محبته، في قلبي رصا محبته، نور الهادي شمخ القدر ربي. هما الملاوي ديالنا دابا طابو، كنديروا لهم الطريقة باش يجيو مفشفشين من الداخل، واخا راه سخانين ما كنقدروش نحلهم. ايوا كنبغيو نبين لكم الطريقة باش نشهيوكم وتنوضوا ديروا ملويات الوليدات في هذا العيد المبارك السعيد. ما بقى عليه والو. نتمنى ربي سبحانه وتعالى يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة كيفاش ما كنتمناو. وهذه هي الطابله ديالنا. هذه البسبوسه درتها بكيكه ديال السميده بالجوز الهند، درتها زوقتها بالخوخ جديد ديال هذا الموسم، وبابايا والكوك في الجناب لان فيها الكوك لداخل. كتجي زوينة والله العظيم حتى كتجي زوينة. ودرت فيها الشربات ديالها، راه قلت لكم 2 كيسان ديال الماء في كاس ديال السنيده، وتنسمها اما بفانيلا ولا بالحامض، كتجي زوينة حتى هي. والملاوي ديالنا والهربل، وهذه غريبة والفقاس. حطيت تنحط لكم ما حيت ما الفيديو ما قادني ما بغيتش نطول فيه. حطيت الغريبة والفقاس والقهوة تاعي. نتمنى يروقكم هذا الفيديو ويجي خفيف ظريف على قلوبكم. مبروك عواشركم، لا تنسونا باللايك والاشتراك وفعل الجرس وتعليقاتكم الزوينة، ونشوفكم في فيديو اخر. يا عندوزو في شفاعته، يا عندوزو في شفاعته.